الله معكم أحبائي. هناك 8500 عسكري كوري شمالي. تقول الاستخبارات العسكرية الأوكرانية إنهم موجودون الآن في منطقة كورسك في روسيا، لكن الرقم الأكبر ليس بالضرورة هو الأهم، لأن داخل هذه القوة هناك مجموعتان تكشفان شيئا مختلفا تماما عن طبيعة المشاركة الكورية الشمالية في الحرب. 400 مشغل للمسيرات، ونحو 1000 مهندس ومتخصص بالألغام. وهنا تتغير القصة، فإذا كانت هذه الأرقام دقيقة فنحن لا نتحدث فقط عن إرسال آلاف الجنود لمساندة روسيا، بل عن عسكريين كوريين شماليين يدخلون واحدة من أكثر ساحات القتال تطورا في استخدام المسيرات والحرب الإلكترونية والهندسة الميدانية. والسؤال الأهم ليس ماذا سيقدم هؤلاء لروسيا الآن، بل ماذا يمكن أن تأخذه كوريا الشمالية معها من هذه الحرب، لأن 400 مشغل للمسيرات قد يعودون بخبرة لا يمكن الحصول عليها في ميادين التدريب. وهناك تفصيل آخر يتعلق بالألف عنصر الآخرين سنصل إليه بعد قليل، لأنه يوضح بصورة أكبر لماذا تركيبة هذه القوة أهم من عددها الإجمالي. لنبدأ بالأرقام. الأرقام التي سنتحدث عنها مصدرها الاستخبارات العسكرية الأوكرانية، وطبعا هذا منسوب للأوكران فقط. الروس لم يتحدثوا أو يؤكدوا هذه الأرقام إطلاقا. فوفق نائب رئيس الاستخبارات العسكرية الأوكرانية، يبلغ عدد العسكريين الكوريين الشماليين الموجودين في روسيا نحو 8500، ويتمركز معظمهم في منطقة كورسك. وفي تقارير سابقة كان قد تحدث الأوكران أنه يمكن أن يصل عدد إجمالي الجنود الكوريين الشماليين في روسيا ما بين 30 إلى 50 ألف. وعندما نفكك هذا الرقم 8500 عسكري، تبدأ القصة الأكثر أهمية. طبعا تقول الاستخبارات الأوكرانية بينهم 400 مشغل المسيرات و1000 مهندس عنصر متخصص بالأعمال الهندسية والألغام. لماذا نتوقف عند 400 مشغل للمسيرات؟ اليوم تشغيل المسيرات في أوكرانيا مختلف عن التدريب على استخدامها بعيدا عن الحرب. والمشغل يعمل في بيئة تتغير باستمرار: تشويش، تغيير الترددات، وسائل اعتراض، مسيرات معادية، استطلاع مستمر، وربط للطائرات غير المأهولة بالمدفعية والوحدات البرية. وهذا يعني أن المشغل لا يتعلم فقط قيادة الطائرة، بل يتعلم أيضا كيف يستخدمه عندما يحاول الطرف الآخر منعها من العمل. وهنا تحديدا يمكن أن تكون الخبرة التي تحصل عليها كوريا الشمالية مهمة. لكن هناك تفصيل يجب أن لا نغفله: هذه ليست أول إشارة إلى استخدام عناصر كوريين شماليين للمسيرات في منطقة كورسك. الاستخبارات الأوكرانية كانت قد تحدثت سابقا عن مشاركة عناصر كورية شمالية في مهام مرتبطة بالاستطلاع وتصحيح النيران المدفعية واستخدام المسيرات. إذا الجديد المحتمل هنا ليس ظهور المسيرات للمرة الأولى، بل حجم العنصر المتخصص الذي تتحدث عنه الاستخبارات الأوكرانية الآن، نحو 400 مشغل. وهذا فرق مهم. إذا كان الرقم صحيحا ودقيقا فنحن نتحدث عن بضعة أفراد يتعلمون تقنية جديدة، بل عن مجموعة يمكن أن تنقل تجربتها لاحقا إلى عدد أكبر بكثير من العسكريين. وهنا نصل للسؤال الذي طرحناه في البداية: ماذا تأخذ كوريا الشمالية من هذه الحرب؟ روسيا تحصل على أفراد يمكن استخدامهم في عملياتها، لكن كوريا الشمالية يمكن أن تحصل في المقابل على مختبر قتالي حقيقي. المشغل الذي يقضي أشهرا في بيئة حرب إلكترونية نشطة ويواجه خصما يستخدم المسيرات على نطاق واسع سيعود بخبرة مختلفة عن مشغل تدرب داخل بلاده فقط. ويمكن نظريا نقل هذه الخبرة إلى وحدات أخرى وتغيير أساليب التدريب والتشغيل بناء عليها. لكن يجب أن نكون دقيقين هنا كما جرت العادة: لا يوجد دليل علني يثبت وجود خطة كورية شمالية محددة لإعادة هؤلاء العناصر وإنشاء وحدات جديدة اعتمادا على خبرتهم. والآن فيما يتعلق بالألف عنصر كوري شمالي المتخصصين في الهندسة
والأعمال الأخرى. قد يبدو هذا أقل إثارة من الحديث عن المسيرات، لكنه ميدانيا مهم جدا، لأن القوات البرية لا تتحرك فقط بالدبابات والمشاة. هناك حقول ألغام، ممرات يجب فتحها، مواقع يجب تحصينها، طرق تحتاج إلى تأمين، وعوائق يجب التعامل معها. لذلك إذا كانت الأرقام صحيحة ودقيقة، فإن وجود ألف عنصر هندسي يعني أن المشاركة الكورية الشمالية لا تقتصر على إضافة قوة بشرية للقتال المباشر، بل أيضا قدرات مساندة تساعد القوات الأخرى على الحركة والاستمرار في القتال. وهنا يمكننا فهم الصورة بصورة أفضل: 400 مشغل مسيرات، 1000 عنصر هندسي، والبقية موزعون على مهام ووحدات أخرى لم يتم الحديث عنها. وطبعا أعود بذكركم أنه سوف تحدث الأوكران أن هناك مجموعات كورية شمالية تقوم بالعمل على تشغيل صواريخ. وكان لافتًا الحديث مجددًا عن صواريخ من طراز كأن 30 إضافةً إلى صواريخ كأن 23 وكأن 24 الكورية الشمالية الصنع. وبالتالي تلاحظون أن حديث الأوكران يتزايد ولا يهدأ، وهو مستمر بشكل دائم حول الوجود العسكري الكوري الشمالي في روسيا، وحول موضوع إرسال المساعدات العسكرية الكورية الشمالية إلى روسيا. أحبائي، هذا كان كل شيء. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين. أتمنى مشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.